يو السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا الكومنت تاع الفيديو الاول، الا ما شفتيش غادي نحط لك اللين تاعو لتحت، سير تفرج فيه عادي، جي تشوف هذا. حيت في الفيديو اللي فات هضرنا على كيفاش حتى دار اول كاس العالم، وهذا الفيديو هذا غادي يمشي من 1930 حتى 2026. يلا خليونا نبداو. سيدي لالا 1930 نظمت الاوروغواي كاس العالم، حيت هي بوحدها اللي راحت عليهم باش تنظم، وشاركت 13 المنتخب اللي قدرت تافر. كانوا عندهم مشكلات الله بغا يبحثوا معاه. في الفيديو اللي فات قلت راه مشاو بالباطو حيت ما كانوش سياره كان، ولكن ما كانش تتجاد قله كامله، كان حتى 14 لواحد. المهم سيدي عندنا 13 منتخب لعبوا 18 ماتش، داروا ليها الله اعلم. وفي الفينال لعبت الارجنتين ضد الاوروغواي، وربحت الاوروغواي ب4-2، ودات اول كاس العالم هو اللي عندها بوحدو. وقالوا غادي نبداو نديرو كاس العالم امريكا اللاتينيه، والدوره اللي من وراه غادي نديروها في اوروبا. الفيفا رشحت ايطاليا في الاجتماع اللي دار في ستوكهولم السويد اكتوبر 1932، باينه طمعوهم شويه نتاع البيتزا باكيتي، ما عليناش. المهم تقدموا 32 منتخب، ومن هذه البطوله بداو التصفيه. قدمت 32 دازوا 16. النهائيات لعبوا 17 ماتش. في الفينال ربحت ايطاليا تشيكوسلوفاكيا ب2-1 في الوقت الاضافي. وصلنا ل 1938 اللي غادي تنظم في فرنسا، وما غاديش يشارك فيها الاوروغواي والارجنتين حيت اعترضوا. قالوا لهم اسيدي قلتوا لنا كل دوره وحده تكون في اوروبا وحده تكون امريكا الجنوبيه. 1934 درتوها في اوروبا في الطليان، دابا خاصها تكون في امريكا اللاتينيه. منين ما دبيتوش اخويا حنا مقاطعين ما لاعبينش. اسبانيا كان عندهم الحرب الاهليه سوقهم هدف، وفي هذا العام خرجوا قانون اللي يربح الكاس ما غاديش يلعب الاقصائيه، ديريكت للدوره اللي جايه. اسيدي في الفينال ربحت ايطاليا المجر ب4-2. دازت الحرب العالميه الثانيه كي قلنا في الفيديو اللي فات، باقي ما تفرجتيش فيه دير بوز وسير تفرج، واجي تفرج في هذا. 1950 نظمت البرازيل الكاس، شاركوا فيه 16 المنتخب، لعبوا 22 ماتش. ومن هذا العام بداو المجموعات، 4 المجموعات فيهم 4 الفراقي تيلعبوا قد جنديه بيناتهم، تيدوز الاول مع الاول مع داكشي، تيلعبوا طن الفينال. السلام عليكم. في الفينال هذا العام لعبناه في الماراكانا، الا ما عرفتش الماراكانا هو اكبر تيران واقع على وجه الارض، وكان الجمهور 200,000 واحد. وربحت الاوروغواي البرازيل قدام الجمهور والبكا وما نعاود ليكش، عرفتي البرازيليين مع الكره. ومن هنا 1954 تنظمت في سويسرا، اصلا قالوها في 1950 في البرازيل. المهم هاد الدوره تعتبر اعلى معدل تسجيلا للاهداف في تاريخ كاس العالم حتى اليوم كاع. كان فيها المعدل تاع 5.32 بيت لكل ماتش. في الفينال لعبت المانيا الغربيه ضد هنغاريا، وحضر سيدي 64,000 تاع الجمهور، وطرات المعجزه وربحت المانيا الغربيه ب3-2. سميتي هنغاريا ضد المانيا، انت تقول راه المعجزه زعما هي هنغاريا؟ لا سيدي، هنغاريا كانت فرقه زينه، والمانيا ماشي هي المانيا نتاع الدابا، اصلا نتاع الدابا بدات من الدور الاول. 1958 بلد ابراهيموفيتش قبل ما يتولد ابراهيموفيتش نظمت السويد الكاس، وتعتبر اول واخر كاس تنظم في اوروبا وتتربحوا شي فرقه خارج من اوروبا، حيت ما عمرها تربح الا في هذا العام. وهذا هو اول عام بداو تيديروا فيه النقل تاع الماتشات والبديه تاع البليه. وهذا العام كان فيه واحد الحاجه فريده من نوعها، شاركت ويلز، ايرلندا الشماليه، انجلترا واسكتلندا. الا ما فهمتيش علاش فريده راه خاصك تقرا شويه التاريخ والجغرافيا. والفينال سيدي لعبت السويد والبرازيل، وكان اول دور الاسطوره الحيه بيري. المهم كانوا خاسرين 1-0 وما يقلبوا عليهم الطبله ب5-2 وهي تديها البرازيل. وهذا هو اول كاس للبرازيل. 1992 شهرت بالماتش نتاع الطليان والشيلي اللي ناض فيه الصداع، هما كاينين البونيه ودقوا الجنديه حتى جاو البوليس هما اللي فرقوا الجوقه. في الفينال واخا تضرب لهم بيلي ربحت البرازيل تشيكوسلوفاكيا ب3-1، وباينه تشيكوسلوفاكيا زينه، وحتى دابا لعبت جوج فينالات. 1966 افريقيا واسيا داروا المقاطعه. يا شتي نتوما فرحانين بالمقاطعه صحابكم نتوما اللي اخترعتوها، راه من زمان المهم الولد العاق كوريا الشماليه مشى، وكان اول مره تيكون ليها شي تميمه. الا ما عرفتي تميمه هي هاد اللعيبه هادي. وقبل شهر من البطولات شفر لهم الكاس، ولقاوهم نورا سيمانه واحد الجريده ولقى عليهم واحد الكلب سميتو بيبكيز. الفينال ربحت ليا الانجليز المانيا الغربيه ب4-2. ودابا منين ولاو التقنيه نتاع الاعاده وداكشي لقاو البيت ربوه ما دخل كاع وحسبوا ليهم الحكم. تي اجي تشوفهم دابا 2018 والفار ودايزه القضيه الله يهدي
هادي اللي هي ربحات 1970 تبدل كلشي في المكسيك. اول بطوله ما تدخل لا في اوروبا لا في امريكا الجنوبيه. المكسيك محسوبه على الشماليه ما كانتش في راسها. واول عام توليو فيه جوج نتاع الشونجمون، حيت هذوك الايمان اللي فاتوا كانت هي وحده. الحكم ولات عنده الصفراء والحمراء حيت كان تيقولها عيب فمو، وكانت هي اول بطوله توليو يدوزو فيها الماتشات ديريكت اون ديريكت لايف. هذيك نتاع قبيله اللي قلت لكم تا تيدوزو الماتشات وتنقلوهم لهم بحال المسلسلات. سامحيني اللي عزيز عليكم. في الفينال ربحت البرازيل الطاليان ب4-1، والقانون تيقول اللي ربح الكاس 3 المرات تيحتفظ بها، حيت اللي ربحها تيخليه يدير الكاس 4 سنين وهو فرحان بها. الكاس الجاي تيعطيهم الاصليه وتيعطيو وحده كوبي باش يبقى عنده في المتحف وشهادات قدريه وداكشي اللي موالفين كنديرو. 1974 داروا واحد المسابقه ويربح فيها واحد الفنان تشكيلي طالياني سميتو سيلفيو كازانيغا، وهو يصمم لهم هاد الكاس اللي تنعرفو حنايا دابا. ودخل التاريخ واحد اللاعب سميتو كارلوس كازا اللي تيعتبر اول واحد في تاريخ كاس العالم شد ورقه حمراء. في الفينال ربحت المانيا الغربيه لثاني مره الكاس ضد هولندا ب2-1. 1978 الارجنتين ربحت هولندا ب3-1 في الفينال اللي تنظم في الارجنتين. اخويا ما عرفت علاش ما لقيتش شي معلومات على هاد الدوره. 1982 في بلاد طورورو كانت اول مشاركه تاريخيه للعرب، حيت شاركت دوله الكويت من تصفيات اسيا ودازت الجزائر من تصفيات افريقيا، وكانت اول بطوله فيها 24 فريق بلاصه 16، وكانت فيها مفاجات. الجزائر ربحت لك نعمه سيدي المانيا الغربيه ب2-1، وربحت الشيلي ب3-2، وطرات شي تخربيقه وما يخوفش الجزائر. ودازت المانيا والنمسا في مباراه تعرفت بفضيحه تخيخون، ومن هنا ولاو تيديروا الماتش الاخر في نفس التوقيت باش ما يكونش تخوفيش. واخا ولا دابا التليفون واحد قاعد لا الو راه ماركاو هذوك راه تعادلوا هذوك وباقي ما كاين غير تخوفيش. كلشي شتوه بالفار كلشي نعم سيدي داكشي بالعلالي. سانتياغو برنابيو ربحت الطليان منتخب الفضيحه 3-1 وداو الكاس الثالث ليهم. وصلنا 86 وكانت كولومبيا غادي تنظم الكاس، ولكن في نوفمبر 1982 خافت ما تقدرش تنظمو وقالوا راه عندهم ايبولا. لا هادي نتاعت المغرب اللي درتها في 2016، وقال لك ما عندهمش باش ينظموا الكاس. Gonorrea mal parido, ¿por qué no recibe la plata más bien como todo el mundo? سي سينيور. A su papá, su mamá, sus hijitos, toda su familia, que si su inteligencia lo permite suponer, los tengo. المكسيك كان عندها دوسي صحيح، امريكان وكندا ما ضاموش معاه، وفي 2018 تشاركوا ب3 والمغرب باي باي. المهم في 86 نيت المغرب كان عندهم منتخب زوين، وكان اول منتخب عربي تيتأهل للدور الثاني، وكنا ضربنا البرتغال 3-1. هادشي كنا واعرين وما كان تيخلينا حد. وهنا زعما في 1986 بدات اشهر طريقه للتشجيع اللي سميتها الموجه، كلكم تتعرفوها. ديك في الفينال سلخات لك الارجنتين المانيا ودا مارادونا كاس العالم. 1990 في ايطاليا داز اكفس بطوله تاريخ، وكان فيها اكفس معدل نتاع البيوتا ب2.21 للماتش، وتستخدمات 16 بطاقه حمراء، يعني ما كاين غير الدق والجنجير. ويجي الاتحاد ويخرج واحد القانون قبل من الفينال وقال لهم غادي نعاودوا الماتش الى خرج بالتعادل، وبداو تيعطيو 3 النقاط بلاصه جوج الترتيب نتاع الفيفا اللي حنا كنا 41 مع هاد الخساره ما عرفين فين نولي. والجول ما بقاش تيهز الكره بيدي حيت كانوا المدافعين بغاو يديروا الوقت تيباسي عليه ويهزها. دابا الا باسي عليه خاصو يشوتها ما يقيسهاش بيدي. الفينال تلعب في روما وسط 74,000 متفرج، تلعب ما بين الارجنتين والمانيا، وانتقمت المانيا الفينال تاع 86 وربحت ب1-0 ودات الكاس. 1994 في الامريكان كان اول رقم قياسي ب3 مليون و600,000 متفرج، وهو السنه التي فيه روبرتو باجيو بيلانتي الشهير ضد البرازيل وعطى البرازيل الكاس الرابع، وهو العام اللي مات فيه اللاعب الكولومبي حيت ماركا على راسو البيت. 1992 فرنسا ولاو تيلعبوا 32 منتخب بلاصه 24، وكان واحد الجيل اسطوري نتاع البرازيل اللي حقر علينا حنا المغاربه وتامر علينا باش ما ندوزوش، وكانوا احسن اللعابه اللي نقدر نكونوا تفرجنا فيهم حنايا بعدا كاين رونالدو، ريفالدو، باتيستوتا، مبوما، ويست، سوكر، اورتيغا، فالديراما، بيركام، بيغو، روي كوستا، راول، موريانتيس، كاسياس باقي صغير واخا ما لعب كاع، حجي، لبيجا، كاماتشو، شيبو، شيبا، احمد حسام، زكي جمعه. مين زكي جمعه ده؟
وتماركا 171 بيت، تعتبر اكبر عدد نتاع البيوت اللي تماركاو في بطوله وحده. وفي الفينال جا عمي زيدان وبوقليا البرازيل بواحد 2 البيوت، ودات فرنسا اول بطوله ليها. 2002 اول مره جوج بلدان تيتشاركوا وينظموا كاس وحده، كوريا واليابان، واول مره تتنظم في اسيا، واخر مره تيدوز البطل بلا ما يلعب التصفيات. ابتداء من 2006 كلشي غادي يلعب التصفيات. اللي ربح في 2002 سوقو هذا واحد مولاتي فرنسا اللي مات من الدور الاول، ودخل كافو للتاريخ كاول لاعب تيلعب في 3 نتاع الفينالات 94 98 2002. في الفينال ربحت البرازيل ب2-0 ماركاهم رونالدو القرع. 2006 نظمتو المانيا زيدان بوقليا ماتيرازي بداك القنت الشايع، وربحاتو الطليان بالبيلانتيه، وكان اول فينال اوروبي. في 2010 افريقيا في جنوب افريقيا اول مره في القاره الكحله، ودعت ايطاليا من الدور الاول، وكان ثاني فينال اوروبي، والاول اسبانيا اللي ماركات هيبز البيت نتاع انيستا، وكانت اول مره تيربح منتخب اوروبي الكاس خارج القاره العجوز. واحد الفينال كان فيه 14 ورقه صفراء. 2014 كملت اللعنه ودعت الصبليون من الدور الاول، البرازيل خسرت ب7-1. في الفينال عتقنا غوتزي وخسرت الارجنتين كاس العالم ثالث ليها، وربحت المانيا الكاس الرابع ليها. 2018 شفتو كلشي على عينيكو، المانيا خرجت من الدور الاول وكملت اللعنه نتاع البطل المغرب، خرجته الفيفا. الربع بقاو فيه الفرق الاوروبيين، ردوا كاس اوروبا للامم. اول مره تتاهلوا 4 نتاع المنتخبات العربيه، المغرب، تونس، مصر والسعوديه. الفينال غادي تتأهل كرواتيا. 2022 غادي تنظم في قطر، وتيقولوا غادي تنظم في شهر واحد حيت هما عندهم الصد زايد. 2026 الامريكان والمكسيك وكندا، وغادي يكون اول كاس العالم تلعب فيه 48 منتخب. الى عجبك الفيديو عرفتي اش غادي دير، الى ما عجبكش عرفتي اش غادي دير. نتمنى يعجبكم الفيديو ونكون وصلت لكم شويه المعلومات. ان شاء الله تسناو الفيديوهات الجايين، وانت تتفرج تابونا تسنى الفيديوهات الجايين. مسالي ما عندك ما دير، رجع شوف الفيديوهات القدام، ومن هنا لتما تلاحظ وقال راول موريانتيس فيهم حجي سالينا.